Mother Palestine. Palestine that Karu Rak Romayim. Because that Eretz Israel. طخ نهان طخ البيت. انا في البيت انت اللي شو تسوي هون عيال عيال حصيت اللي ناسك بالخزان عيال ليش انت هون في الليل ها طول وانا اليوم طب والله علي حرام يعني فيا مصغار طب قديمه بيمش بيمش تخافيش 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 جيش تخافيش شلو تجدوا شلو امرنا شلو تجدوا شلو امرنا עוד כמה רגעים מגיע מלך המשיח.